صبايا اللي فيكم جربت الكود وما نزل لها كوبونات، عندي إلكم حل سريع. ما عليك إلا تفتحي قناتي على الشاشة الرئيسية، وفي بالشاشة الرئيسية مجموعة روابط، تكبسي على زر روابط إضافية فبيبين عندك رابط تنزيل الكوبونات. هذا الرابط بجدده كل يوم بحيث كل ما تكبسي عليه ينزل لك كوبونات بحسابك. وبدي أحكي لكم عن أهم الفيديوهات الموجودة بقناتي. أهم فيديو ممكن تبلشي فيه هو فيديو كيف تطلعي طلب شي إن لحالك ب10 دقائق. هالفيديو بيساعدك تكسبي خصومات حلوة. وتاني أهم فيديو موجود بقناتي هو فيديو حل مشكلة ليش بيزيد سعر المنتجات لما أضيفهم على السلة. هذا الفيديو بيساعدك تزيدي خصم الكوبون الموجود عندك بحركة ذكية. وفي كتير فيديوهات مهمة موجودين بقائمة تشغيل كيف أصير وسيطة، وهاي عبارة عن دورة مجانية اسمها أسرار الربح من شي إن، عملتها عشانكم. فيها كتير فيديوهات بتساعدك تشتغلي بشي إن كوسيطة وتحققي مصدر دخل، مثل إنه كيف تحسبي الأسعار على زباينك، ومثل إنه كيف تحسبي أرباحك، وكتير تفاصيل تساعدك بشغلك. وما تنسوا تشتركوا بقناتي وتفعلوا الجرس لأنه رح أنشر لكم محتوى جديد كل فترة.